واش ديروا ولا واش ديري بعد ما تفيق من cauchemar، كابوس؟ واش دير بعد ما تفيق؟ استغفار. استغفري. ال top اجابه. واش ديري كي تنوضي من cauchemar؟ نشرب الماء. شربي الماء. مئات الجزائري والجزائريه يشربوا الماء او بدا ال cauchemar. حسين، نجيب لك كاس ماء. امينه مديره، voilà، قلت لكم ولا cauchemar بدا يتقرب لكم. انت قلتي لي cauchemar دليله. Voilà، بنيامينه، واش دير بعد ما تفيق من cauchemar؟ نخرج برا. تخرج برا، نوض من cauchemar تخرج هكذا كيما راك يا خويا. تشاوروا عائلة بوخزره اي. نغسل وجهي. تغسلي وجهي، فحفح وجهي من الخلعه. من الخلعه. من الخلعة نغسل وجهي. غير غسلي وجهك درك. شوفوا، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة. اقلبوا ال cauchemar بحلم، ب rêve، ب dream، حاجة هكذا. واش ديري بعد ما تفيقي من cauchemar؟ نتوضا. تتوضاي. نقرا القرآن. نقرا القرآن. تسمية، بسم الله. نسمو. شوفوا الإجابات. حسين. صلاة. صلي. الوضوء. شافية تدي سيدي. الوضوء. تتوضاو. الوضوء راح يجيب لكم نقاط ولا لا؟ لا، الوضوء يا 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 قراءة القرآن. شكون قالت قراءة؟ كانت عندك سيام. يا يا نقرأ القرآن، نشهد، نعاود نولي نرقد ولا نصلي ركعتين. يا كنتو راكم حسين. اي ما هذا cauchemar، راك في ال cauchemar. Toujours cauchemar، toujours. راك في ال cauchemar حسين.